السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله نهاركم يكون دايز مزيان. في اليوم غادي نقدم لكم عش البلبل بالكنافه، وغادي يكون معمر باللوز والبيستاج. فخليكم معايا باش نعطيكم المقادير. فبالنسبه للمقادير فغادي نحتاج الكنافه اللي كتباع في المحلات اولا في الاسواق، فغادي تلقاوها كاينه موجوده. هنايا غادي نحتاج الزبده غتكون دايبه، غنحتاج اللوز بيستاج، وغنحتاج شويه ديال السكر باش غادي نعسلهم. فبالنسبه للقطر غادي نحتاج كاس ديال السكر سنيده وكاس تاع الماء. فدابا غادي ناخذوا الكنافه، فانا غادي نستعملها بواحد الطريقه اللي سهله يعني وما تحتاجش انك تخدم فيها بزاف. فغادي تاخذوا تقريبا بحال هكا، غادي تكون طويله، غادي ندهنوها يعني خاصنا نحلوها مزيان بحال هكا هي الاول، ومن بعد غندهنوها بالزبده، ندهنوها مزيان. الزبده فهي اللي كتعطيها ديك القرمشه في الفران فاش كطيب. فهنا غتاخدوا يعني من بعد ما دهنتو غتاخدوا هكا ساهله، يعني ما غاديش تاخدوا واحد يعني تاخدش لكم الوقت بزاف، وغتبقاو كدوروا وانتم كتزيروا بهذه الطريقه. وغتهزوا وتحطوها يعني في الطاوه. انا خديت هذه الطاوه اللي كيكون فيها يعني هكا تقدروا طيبوا فيها شحال من حاجه لي كاب كيك هذا. وغادي نحاول انني ندير هذيك التقيبه الوسط ونضغط مزيان، نعاود ندهنها من الوجه. فكونوا متاكدين بان غادي تصدق لكم بهذه الطريقه، وما تخافوش يعني ماشي ضروري انكم تبقاو مضاربين معاها باش تزيروا في الاول. هو خاصكم تزيروا ولكن بهذه الطريقه فهي غادي تصدق معكم. غادي نعاودوا واحده اخرى. فهنا كيف كتشوفوا معايا من بعد ما ساليت يعني الكنافه ديالتي في الطاوه، فغادي ندهن بهذيك الزبده اللي بقات ليا، غادي ندهن الوجه ديالها بحال هكا، ومن بعد غادي ندخلها للفرن على درجه متوسطه، ما تكونش مجهده بزاف، حيت الا تجهدت بزاف غادي تحرق لكم الكنافه. فمن الاحسن انا درت الفران على درجه ديال 150، غادي نخليها طيب على خاطرها. واللي عنده الفران تاع الغاز فيحاول انه ما يجهدش الفران باش طيب الكنافه على خاطرها وتاخذ هذاك الشكل الذهبي. هنايا غادي نصايبوا دابا القطر، فغادي نديروا كيف قلت لكم كاس ديال الماء، وغنديروا كاس ديال السنيده، غادي نحركوا وغادي نخليهم حتى تذوب السنيده مزيان ويعطينا الشكل حتى هو يكون يعني شويه دوغي، وغادي نطفيو عليها. وهنايا غادي نطفي على القطر ديالي لانه صافي وجد. كيف كتشوفوا ان اللون ديالو بدا كيتبدل، فغير كنحس باللون ديالو غادي يولي دغوي غادي نطفي عليه وغادي نخليه جانبا. وغادي ناخذ مقيله غادي ندير فيها سنيده، معلقه كبيره تقريبا ديال السنيده، غندير معاهم اللوز اللي انا ديجا حمرته واحد شويه في الفران، وغادي ندير البيستاج نتوما والقدر اللي بغيتو اللي حتى هما حمرته في الفران. وغادي نحرك، غندير معاهم شويه تاع الماء، يعني ما غاديش نكتر غير شويه باش يتعسلوا ليا. فهنا من بعد ما تعسلات
يعني اللوز والبيستاج. فكيف كتشوفوا معايا غادي نزيد عليهم واحد القطيره ديال القرفه، وغادي نحرك وغادي نحيدهم من فوق العافيه. وهنايا من بعد ما طابت الكنافه فكيف كتشوفوا معايا هذا هو الشكل ديالها كيف كتجي. فنقربها لكم. غادي ناخذ هذاك القطر وغادي نخوي عليها من الفوق. انا ما بغيتهاش تكون حلوه بزاف، فلهذا غادي ناخذ غير شويه وغادي نخوي عليها بحال هكا. ناخذ معلقه صغيره وغادي نعمر بها. ناخذ هكا وهذا هو الشكل النهائي ديال عش البلبل. فنتمنى انكم حتى نتوما تجربوه ويعجبكم. وهذا ما كان. فقبل ما نودعكم ما تنساوش ابوني لايك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي حاجه جديده. وخليتكم على خير. بسلام عليكم.